شو قالت لك شيء؟ رجعت فاتت نامت، شكلها تركت باريس. بعد ما خبرتيني شو رجعك؟ تعي شوفي بعد في شوية sea view هونيك. انه انزق مبينة ما بتنعد هي. طيب مثل ما بدك. كانت العالم تقتل بعضها لتجي لهون. هلا ولد ومرة الله عليمك لمين بعدهم عم بعمروا. كنت اشباح انا حواليك كتير. فيك يمرق وقت هالقد بدون ما تحكينا، شغلتي لها بالها كثير لامك. بتعرفي انه فيك تحكيني وتخبريني كل شيء. شو بدك تفهمي؟ انا حواليك. كنت اكيد انك كرهتني لما فليت. مين قال لك ما كرهتك؟ ولا تسيسي. انا بعرفك. قلتي لك شو عامله؟ تعي نروح سوا.